بسم الله الرحمن الرحيم. تمكنت من صناعة اليد الصناعية اللي هي ال robot hand الموجودة أمامكم. طبعا اليد الصناعية تخدم اللي عندهم بتر بالاطراف بالايدي. زين، اقدر احرك اي اصبع من الاصابع على حده. مثلا احرك الاصبع الاول، فتح او غلق، فتح او غلق. نحرك الاصبع الثاني، كذلك الثالث والرابع، والإبهام أيضا. وأقدر أمسك بها الأشياء. طبعا على سبيل المثال هذه التفاحة، راح أستطيع أنه أمسكها التفاحة، أحط، وأقدر أيضا أنه شنو أسحبها التفاحة. زين، طبعا اقدر احرك كل الاصابع سويا، واقدر احرك واحد واحد سويا ايضا، واقدر اسوي اي شيء بيها. شكرا جزيلا.